قبل شغل تبريد، شغل تبريد، امشي للبصرة، امشي لبغداد، امشي لبغداد، لا توديني البصرة، امشي. اسكت من الزمان يا بدي شغل تبريد، رحمة ربك من صمتنا صمت. انت ما اشوف عرق نزل من عندنا. شغل شغل. اذا مشى 200 يوصل اسرع. كل خير. شغل تبريد ومشي 200 نفس ما قال لك امشي. يابا اسكت، خل ارجعكم احسن لي. زين. لا عليك العباس، رجعنا البصرة. رجعنا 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 رجعنا. عمو تعال افتح الحاجة. رجعنا رجعنا. تستهزئ بالسايبة. ابوي ولا امشي يا ابوي. اسكت ليك ما نندعم. يا خرا. هسه اشوفه بعينك. يما يما. الا واحد بيكم فوق وصعد وياي اليوم. تعال لك تعال. ايش في هذا؟ ما مش مدري يعني. انا مال من جايبين هذا؟ انا مال امي يا اسطى. اوه باي باي. اذا ما تشتركون خلي زوري.